الامتحانات تاع الوطني ونتاع الجهوي ما بقاو ليهم والو، وشحال من واحد خايف من هاد الامتحانات هادو، شحال من واحد خايف انه ما يشدش الباك. انا جيت لهنا باش نعاود لكم story time تاعي ولا l'expérience تاعي كيفاش شديت الباك. واخا انا كنت من دوك الناس اللي كيمشيو عند والديهم كيقولوا لهم راه انا ما جايبش الباك، ما غاديش نجيب هذا الباك هذا وبلا ما تعولوا عليه. كان راسي انا قنعت راسي باللي انني ذاك الباك راه ما غاديش نجيبو، وكان في راسي ووالديا، كتعرفوا الوالدين المغاربة باللي انهم كيتسحابوا ذاك الباك هو كلشي، الباك هو اللي غادي يفتح لك بزاف تاع الابواب. فعلا هو راه يفتح لك بزاف تاع الابواب الا خديتي بشي نقطة اللي هي زوينة وخديتي بشي شعبه اللي هي زوينة بحال SVT ولا ال PC ولا sciences maths. mais بالنسبة للناس تاع الاداب و sciences humaines وهذا، من غير انك دير شي استاذ تاع العربية ولا شي حاجة بحال ما هكا تاع الاجتماعيات ولا تتبع شي حاجة القانون، راه ما غينفعك في والو بالرجول. المهم الخوت نخليكم مع story time، let's go. story time تاعنا غادي تبدا من sixième باش نمشيو دقه دقه، حيت ال sixième مرتبط مع الوطني ومرتبط مع الباك عامة. ال sixième كنت انايا معول انني ندوبل، بغيت نبدل الشعبة ديالي، معول انني ندوبل داك العام الاول. الدورة الاولى ما درت فيها والو، جبت فيها 9 فاصلة، معول انني ندوبل الدورة الثانية حتى هي ما نجيب فيها والو، باش انني ندوبل وفهمتي ونبدل الشعبة ديالي ندير شعبه واحدة اخرى. انا واحد الدري صاحبي، المهم نمشيو نديرو واحد الشعبة تاع l'informatique. mais من بعد تخاصمت انا وداك الدري صاحبي وصافي، وبقيت في الشعبة ديالي، زدت try hard يت واحد شويه، عطيت واحد شوية تاع الجهد في الدورة الثانية وجبت فيها 11. هرست بها ديك النقطة ديال الدورة الاولى صافي وجبت التعادل. المهم 10 10. دابا هنا الجهوي مشيت ما عرفت ليه والو. اول حاجة ما عنديش مع الاسلاميات، ما عنديش مع التربية الاسلامية زعما كمادة اللعيبة، راه انا مسلم الحمد لله، ما عنديش مع التربية الاسلامية وما عنديش مع ال maths وما عنديش مع français. OK هنايا انا كنت كنقول غادي نمشي ندوز، فهمتي، بحالي بحال اي واحد اللي ما فاهم حتى لعبه في داكشي، ندوز واللي جابها الله هو هذاك. اصلا كان في راسي انا ذاك الباك كاع ما غادي نشدو، ما بغيتوش اصلا ما بغيتوش. نهار قبل الامتحانات تاع الجهوي جا عندي واحد الدري قال لي الصاد، فهمتي، خصك تنقي ليا، خصك تنقى اللعيبات هادي VIP هادي. صافي بانوا لي الدراري كيشريو داكشي VIP ات كيداروا هنايا، انا ما فاهم حتى لعبه كيفاش كيديروا هاد اللعيبات، كيما توحل لك في ودنيك. المهم ديك الخلعة هادي، حيت نهار اللي بقى ونهار اللي بقى اشنو غندير ما غاديش ندير. غادي نتطرق لجوج ديال الحلول، اللي هو الحل الاول انني نقلب تليفون، والحل الثاني اللي هي الطريقة القديمة نقلب الوراق واللعيبات. وهاد الطريقة ما خداماش وما كنصحش بها، غادي تضيع تشتت الانتباه ديالك، اللهم تمشي ما دي معاك والو ولا تدي معاك دوك الوراق، غادي غتشتت الانتباه ديالك وسط الامتحان وصافي ما غادي دير حتى لعب. المهم حيت ديك الاحتماليه زعما حيت ديك الطريقة التقليدية ديال الوراق، و بقيت مفوكسي على التليفون النهار كامل وانا كنشوف كيفاش نلقى شي تليفون صغير. هادي جا واحد الدري صاحبي عنده ديك ال Apple Watch، Apple Watch 1500 درهم، تخيلوا معايا الدراري 1500 درهم ولا ما عرفتش شحال، والله ما عرفت شحال باش شاري، المهم غالية. قال لي فهمتي راه فيها واتساب اللعيبات، قلت ليه مزيانه هدا عليا، قلت ليه مزيانه. درت الطق طق عطاها ليا، لقيت السماطي كتحيدو ليها، حيدت ليها السماطي هادي صافي. دابا هنا يجي شكون اللي غادي يدوز ليها، غيدوز ليا الصديق ديالي عشيري و dédicace ليه، بسبب هو باش فهمتي دوزت ال sixième، وبسبب هو باش ديت الباك وفهمتي جبت نقطة زوينة في الوطني. المهم احنا جايينكم étape par étape. هاد الدري هذا بالرجوله ناضي، هاد العشير ديالي ناضي فهمتي، جاب الباك هو ب 14. المهم قال لي غادي ندوز لك في ال français في اللعيبات فهمتي في الاسلاميات وفي ال maths. صافي مشيت انايا هزيت ديك الميكينه درتها في الشورت تاعي، خيطت جيب الخوت في الشورت تاعي، درتها تما. كندخل كيقلبوا بدوك اللعيبات والو ما لقاو عندي والو، كيقلبوا بداك السكانير هذا. صافي دخلت جلست بلاصيت فهمتي. البلاصة الثالثة فاش جيت في الجهوي جلست فهمتي، بداو تيفرقوا الورقات اللعيبات، هزيت ديك اللعيبة بدا كيصيفط ليا طن كيصيفط ليا. المادة الاولى نبدا لكم français الدراري، français فهمتي نقول لكم بدات تيدوز لي داكشي كنقلو، نقلت ال français الاسئلة كاملين، دوك الاسئلة اللي متعلقين بالنص داكشي، المهم ال grammaire داك، المهم نقلتو كامل. بقات لي ال expression écrite الدراري، expression écrite كبيرة وكبيره ومع كيكتب سميتو ما كتبانش في واتساب ديال ديك Apple Watch. اضطريت باش انني نهز التليفون ديالي. ديك اللقطة فاش كنهز انا التليفون كيضرب عليا الاستاذ، كيجي كيبغي يحيد لي الورقة، كنقول ليه لا صافي ساليت، كنزرب عليه حتى انايا. المهم تكاجبت انا وياه، حطيت الورقة، خرج في ال français داير غير الاسئلة بوحدهم وما ديرش expression écrite. ولكن دوك الاسئلة كاملهم جبتهم صحاح، جابهم داك الدري ماشي انا. داك الدري اللي دوز ليا جابهم صحاح، جبنا فيهم 10، جبنا في دوك الاسئلة 10. المهم الحمد لله. الاسلاميات جبت فيها 8.5، الصراحة ما كتبتهاش كامله، جبت فيها 8.5. شي لعيبات خربقتهم حيت ديك ال Apple Watch ما بيناتش ليا شي لعيبه، وفي ال maths حتى هو ديك ال Apple Watch ما قدرتش انني زعما نشوف فيها داكشي مزيان وصافي، وجبت فيها حتى هي 8.5. وفي ال total تقريبا شي 9.83 بحال ما هكاك اللي جبت في الجهوي. نجحت وجبت 9.83 في الجهوي. دابا ندوزو العام تاع الباك. هذا اكثر عام كنت كنطرولي فيه، اكثر عام ما كنتش كنجي فيه، كنغيب شهر 15 يوم. وشحال من واحد في الدراري اللي كانوا كيقراو معايا كيقولوا لي راه ما غاديش تجيب ذاك الباك هادي، فهمتي؟ وشحال من واحد قال لي راه ما غاديش تجيب ذاك الباك بالرجوله، من الاساتذة وكيقولوا لي راه ما غاديش تجيب ذاك. المهم جبت 10 في الدورة الاولى، 10 في الدورة الثانية. هنايا فاش زبلتها الدراري اللي كانوا في الدرب ديالنا زعما اللي كانوا كيقراو معايا جابوا 14 13 لعيبات. المهم كانوا كيدوزوا بعضياتهم، هذا انا ما كانوش كيحملوني، ما عرفتش واش ما كانوش كيحملوني، صافي كانوا كيعزلوني، كيتعازلوا بيناتهم ليا وانا كيخلوني. المهم كانوا كينقلوا بيناتهم هادي جابوا 14 انا جبت 10. واحد من دوك الدراري اللي كانوا كيتعازلوا، فهمتي، كيتعزلوا بيناتهم، غادي نفيدو، انا غادي نفيدو في الاخر بسببي، غادي يجيب نقطة زوينة حتى هو في الوطن. جبت 10 فاصلة في المراقبة على 9.83 تقريبا في سميتو في الجهوي. دابا غادي ندوزو للوطني. الوطني بحال الجهوي، الوطني بحالو بحال الجهوي، حتى النهار قبل الوطني عاد انايا كنمشي كنجري كنقلب على VIP. الله هادي الله يحفظك اخويا، هادي قضي لها غرض VIP، الحجرة تجيب، فهمتي، العدسة اللي كتدخل في الودن هادي. جرب نهار هذيك ديك ماشي حتى النهار، الليلة اللي قبل من الوطني فاش بديت كنبريباري دوك اللعيبات، جا داك الدري انا déjà عندي اللي غادي يدوز ليا، فهمتي، انا ما عنديش فيه المشكل. صافي مشيت جبت دوك اللعيبات، داك الدري حتى هو اللي كان كيقرا معايا اللي قلت لكم كان كيتعزل بوحدو، هو واحد الدري واحد اخر ولد الدرب، باش انهم يدوزوا النقلة بينات المراقبة واللعيبات في الفروض، وضربوا نقطة 14 14. حتى هو جا عندي قال لي خصني اللي يدوز ليا، قلت له داك الدري يدوز لينا بجوج، داك الدري اللي غيدوز ليا غادي يدوز لينا انا وياه ونقضيو غرض، فهمتي. انا ريسكيت في هاد اللعيبة ولكن ماشي مشكل، انا ماشي حاقود، ما فهمتي، ما فياش دوك الفعايل، ما كنكون كنحسد حتى شي واحد. وقبل من هاد الشيء الخوت، والخوت راه داك الباك ما كنتش معول نجيبو. ديك الشهر ولا شهرين قبل الوطني راه من تما وانا كنقول لمالين الدار راه داك الباك ما غاديش نجيبو، راه ما كاينش ديال بصح، ما كاينش داك الباك. ما كنقول لهم صافي راه نساو، راه انا غادي فهمتي غادي نخرج من المدرسة هادي. جا النهار تاع الوطني كنبريباري اللعيبات، كندير VIP في هاد اليد هادي هنايا، كنضرب عليها قبيه، كنخرج، فهمتي. كيقول لي داك الدري صافي كون هاني، دوك الدراري حيت عشيري مفاهمين انا وياه، ما درناش حتى les codes، ما درناهمش، ما درناش les codes حيت داكشي جا بالزربه. درت VIP اللعيبات هنايا، ركبت العدسة صافي مشيت توكلت على الله. اللعيبات دخلت القسم، كيجيني الرقم ديال الطبلة الاولاني، انا غنجلس في الطبلة الاولانية على ناري. mais انا ما كانش فيا stress، فهمتي، ما كانش فيا stress حيت انايا داير داك الباك بناقص، دايرو بناقص زعما ما بغيتوش، داكشي علاش ما كانش فيا stress. جلست في المقعد ديالي، واول مرة الخوت راه كنقلب VIP، انا ما عرفتش الاقوال ديالها وداكشي. كيصوني داك الدري كتجاوب VIP بوحدها، هادي راه باينة، فهمتي. كيقول لها واش دخلتي، ضرب الا دخلتي تنضرب، صافي. كيقول لها بلان، كيقطع. ديك اللقطة فاش كيقطع كيتسناو في تيليجرام، في ال groupe تاع تيليجرام فوقاش يطيحوا الامتحانات. une fois كيوصلوا الامتحان، الورقة تاع الامتحان، كيشد كيكتب كيجاوب على داك الشيء، كيعطيه لواحد الدري واحد اخر عشيري، كيبدا يملي عليا سير تن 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 يملي عليا، كنكتب انا. une fois كيصوني طن طن، فهمتي، هادي نضرب دقه، هو كيقول اش غادي ندير باش سميتو، فهمتي، هادي ضرب دقه، ما فهمتيش ضرب جوج دقات، طن طن. VIP حدايا كنحطها على يدي، كنحطها على الطبلة الخوت بحال ما هكا، وكنضرب طط، فهمتي، جوج دقات دقه. المهم هو كيعطيني les codes من عنده باش فهمتي يفهمهم ونفهمهم حتى انايا. صافي نزلت انا على الورقة، ما هزتش راسي خو، حتى ال look كيلعب الدور، ما تمشيش بالتحاسن التشرميل هذا. راه كنت ضارب انا simple، لابس قبيه تاعي في الابيض، سريويل فهمتي نقي، سبرديله نقية، ما كنتش ضارب داكشي ديال التشرميل الحنشه ولا شي تحسينه في شكال، حتى بحال هادشي راه ما كنتش داير، راه كنت داير simple simple وكنبان قراي. جلست نزلت على الورقة، زدت بديك اللعيبة تاع انني نزلت على الورقة ما كنطلعش راسي، مع كيما خونا فهمتي فاهمين انا وياه، كنكتب سير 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 هكا. المهم دوزنا الاجتماعيات، الفلسفة، l'anglais والعربية، I think هادشي اللي كان دوزتهم، داكشي داز مزيان كلشي هو هذاك، من غير الاجتماعيات ما درتش واحد مبيان هو اللي فلت. خرجت صافي اخر حصة ليا، خرجت فرحان الخوت ما قدانيش فرحه. داك الدري تا هو ولد الدرب داز لي داكشي مزيان، اللعيبات تا هو الله يسر ليه. فهمتي، حتى هو راه نجح. جيت للدار، الدراري فرحانين، العباد، حيت داز داكشي بخير وعلى خير، ما حصلنا ما حتى حاجه، الحمد لله. واخا انا راه هادشي ما كنصح به حتى واحد الخوت يديرو، فهمتي، حفظوا قراو اللعيبات على راسكم، هذاك الشيء فهمتي غير risque. وانا كنت اصلا ما دايرش الباك في راسي باش انني نشدو، ما كنت I don't give a fuck لشي حاجة سميتها الباك، ولدابا نيت I don't give a fuck لشي حاجة سميتها الباك، فهمتي، حيت كاين اللي كيقول نشد الباك نعيش la vie، نعيش الحياة هذيك كتخيلها قبل ال bac، mais من بعد فاش كتشد الباك عاد كيبداو شي مشاكل اللي كبر من الباك ب10 د المرات، ب100 ديال المرات، fois ما عرفت شحال. كتشد الباك كتقول زعما غادي ندوز واحد الصيف مزيان هادي، كتشد الباك كيخصك تقلب على مدارس فين تقرا OFPPT، كتقرا في شي université، فهمتي، عاد كيبدا داك الصيف عندك كيدوز غير كتقلب فيه على فين تقرا، ولا كتدخل كتقرا، كتكمل قرايتك العام الاول، الثاني، الثالث، بغيتي تكمل عاوتاني الماستر، غا بلا ما تقول راه غادي نشد الباك وغادي ترتاح. هذه هي خلاصه القول، احسن عام تقدر دوزو، اخر عام من احسن الاعوام اللي تقدر دوزهم هو هذاك ال bac. profitez الخوت، profitez profitez من ذاك الباك وعيشوا اللحظات اللعيبات تاعكم. المهم دوزنا داك الشيء بخير، اللعيبات، الدراري فرحانين هادي. بطبيعة الحال كانوا كيكونوا عندي الدراري في الدار هنايا، كنت عاطيهم PC يات، اللعيبات كيفاش يدوزو منين يجيبوا النقلة، حيت PC كيسهل عليك المأموريه ماشي بحال التليفون. وهنا كتوصل اللحظة تاع les résultats ولا النتائج اللي ديال الباك، بطبيعة الحال ديال الوطني. كنجيب في الوطني 13.53 واقيلا، ومع سميتو جبت فيها 9. المهم في ال total جبت 11، 11 83 ولا 11، 11 89، 11 89 الخوت اللي جبت في كلشي، ونجحت. فرحت عادي الصراحه، ما كنتش شي فرحه اللي سميتو، فرحت عادي زعما، حيت انا اصلا ما كنتش ناوي نجيب ذاك الباك وصدقت جبتو، فهمتي. فرحت الوالده، فرحوا مالين الدار الصراحه. وهذا خلاصه القول الخوت، ما تخلعوش مع داك الشيء، فهمتي، ولا تخلع، شوف تخلع بالرجوله تخلع. كنت باغي نقول لكم ما تخلعوش، ولكن تخلع حيت حلاوتها في ديك الخلعه، بالرجوله حلاوتها في ديك الخلعه، حيت انا ما فرحتش في الاخر حيت ما كنتش مخلوع، كنت je m'en fous داك الباك، فهمتي، ما بغيتوش. في الاخر فاش شديت شفت ال résultat، مالين الدار فرحانين وانا فهمتي عادي، كي والو داكشي، بحال ما وقع حتى حاجه، بحال لا والو، بحال نجحت من ال cinquième لل sixième، that's it، بحال داكشي اللي وقع، that's it. زعما ما كايناش شي حاجة اللي معقدة في الباك. داكشي اللي غادي يجي الصراحة من مورا الباك هو اللي خصكم تركزوا عليه، خصكم فهمتي ت focus يو على اشنو غادي ديروا من مورا الباك. اما الباك راه غادي تشدوا شي حاجة اللي عاديه. كاين اللي شد الباك وما عرفش شنو غيدير وتلف، من بعد دار شي حاجة وضيع سنوات ما دار فيهم والو. اللي عارف فين يمشي ويقيدي راسو راه عارف اش غيدير. ومن هادشي كامل الدراري تلاحوا للتجاره، راه فهمتي التجارة هي اللي غادي ت sauver كم. الا عجبتكم l'expérience اخوت ما تنساوش ديروا واحد like، subscribe، ولا بغيتو بحال هاد ستوريات ما تنساوش تقولوها ليا، ولا بغيتو تعرفوا شنو درت من مورا الباك وشنو اللي قريت، ولا بغيتو نعطيكم شي معلومات من مورا الباك وشنو هما الحوايج اللي كاينين دابا وشنو هما الحوايج اللي يقدروا ينفعوكم من هنا لقدام من مورا الباك، فما تنساوش تقولوها لي في commentaire ات، راه نقدر نفعكم في هاد اللعيبات هادو. كان معكم باكو، نشوفكم في الفيديو الجاي، تهلاو.